اقسم بالله العظيم توني كنت برتكب جريمة بواحد، يعني وقح وقليل ادب، وامه وابوه ما ربوه، والله العظيم هو عديم تربيه. تخيلوا يعني انا موصله روان زين وشاي يعني شارين اغراض وكذي، فاساعدكم، قلت له لا مشكور، يعني بهداوه. كان يجي يوقف عند جامة سيارتي، قلت له لو سمحت يعني زوجي ما يرضى، لا توقف عند باب سيارة. زين رفعت الجامة وقاعدة احاكي روان من ورا لأن كانت واقفة عند، يعني تخيلوا ما في لا عرض ولا اخلاق. المهم ان تنرفزت، قعدت اصارخ عليه. شو يقول لي؟ ليش تصارخين؟ مو عاجبه، يعني يا اتحرش فيكم وتسكتون ولا لا لا تطيحون حظي وتصارخون. عسى ما شر يا الديوث، ايش فيك؟ ها؟ ورب الكعبة حرق دمي، اقسم بالله العظيم. يعني اول شيء بغيت اطلب له دوريات، يعني ثاني شيء قلت لا لا، هذا مو كف دوريات، هذا ارتكب فيه جريمة. تكفى تكفى، يعني بعرف انا العيب اللي انا سويته ولا العيب اللي انت قاعد تسويه بالشارع ويعكس تربية اهلك لك، هذا اذا انت اصلا عندك اهل ربوك. يعني بصراحة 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 ما ادري شو اقول، يعني لمتى متى تفهمون؟ متى؟ يعني تسوى عليه هذا يروح الحين ينقط سجن كم سنة، لأن أشكره هو تحرش والقانون معنا مع المرأة. مو ودي، اقسم بالله ودي اصادفها مرة ثانية، ورب الكعبة ما راح ارحمها، والله ما راح. يعني ان شاء الله باذن الله الله يكتب واشوفها مرة ثانية علشان اعلم الرجولة شلون صايرة، علشان يربي خواته، يمكن بعد مو متربين مثله. المهم انا اسفة اذيتكم، بس كنت محرورة، يعني محترة. اوه، نتكلم موضوع ثاني.